أسعد الله أوقاتكم في لقاء متجدد من عالم من المساجد. هذه المرة سوف نثير قضية جدلية أساسية مرتبطة بالتواصل مع التاريخ والبعد التاريخي. ربما أثرنا هذه القضية في عدد من المساجد التي عرضناها في هذا البرنامج، لكن هذه المرة سوف نركز على قضية جدلية مهمة ومثارة في بين المهتمين بالنقد المعماري وبين تطوير الفكر والمدارس المعمارية، خصوصا المرتبطة بجذور الحضارة الإسلامية وبجوهرها. المسجد يقع في اسطنبول، شاركت في تصميمه المعمارية التركية زينب فاضل أوغلو، وهي تعتبر أول معمارية تقوم بتصميم مسجد. حسب ما معرفتي ربما يكون هناك مصممة في مكان ما في العالم، لكن حسب ما أعرف هي تعتبر الأولى. الفكرة التصميمية كما ذكرت مستمدة بشكل عميق جدا من التراث العمراني التاريخي العثماني في عمارة المساجد. ونحن في مدينة المساجد، مدينة اسطنبول، التي تحوي أعظم المساجد العثمانية وأكثرها تعقيد وأكثرها تطورا، يوجد فيها عمارة المعمار سنان وإسهاماته العظيمة في تطوير عمارة المسجد والعمارة العثمانية بشكل عام. يمكن هذه العمارة ليست ببعيدة جدا عن هذا المسجد، لكن ما يميز هذا المسجد وتصميمه هي القفزة النوعية في تطوير الشكل. ربما يكون المسقط الأفقي أو المسقط العام للمسجد قريب جدا من أغلب المساجد التي نعرفها في المساجد العثمانية. الفناء يتقدم قاعة الصلاة، يوجد في الفناء نافورة ماء. تكوين الفناء تكوين شبه تقليدي، لا يوجد هناك إضافات كبرى على هذا التصميم. لكن عندما نبدأ بمشاهدة قاعة الصلاة فسوف نرى أن قاعة الصلاة هي عبارة عن مربع صريح تعلوه قبة مشطوفة الجوانب الأربعة، بحيث أنها تحقق المسقط المربع، لكنها في تكوينها هي عبارة عن شبه مظلة مصمتة من الأعلى، لكنها مزججة وتحوي على واجهات زجاجية نتيجة للأقواس الكبيرة، نتيجة للقطع من الجهات الأربع. هذا التكوين وإن كان يذكرنا بعمق حقيقة بتفاصيل العمارة العثمانية، لكن هذا التذكير هو تذكير من بعد، لأنه في التفاصيل حقيقة تبدو آثار الحداثة وآثار التطوير، يمثل يمكن خطوة للأمام. أنا دائما أتساءل في كثير من اللقاءات عن لو أن العمارة العثمانية مثلا أو أي عمارة تاريخية سمح لها أن تتطور خلال القرن العشرين بشكل طبيعي، وأن تتفاعل مع المدارس والأفكار والتقنيات التي تطورت خلال هذا القرن، ماذا كان سيحدث لهذه العمارة؟ كيف سوف تتشكل؟ أحد المشاهد أو السيناريوهات التي يمكن أن نتصورها يجسدها هذا المسجد، يجسدها هذا التصميم، لأنه يحاول أن يتبنى فكر مستقبلي يفسر من خلاله هذه العمارة التاريخية ويقدمها بشكل ربما تخطو خطوة للأمام. وهذه الخطوة هي محاولة للتعبير عن تفاصيل تقنية معاصرة
مرتبطة بالتعامل مع القبة المركزية. القبة المركزية عملاقة تغطي قاعة الصلاة بشكل كامل، تختلف عن القبة المركزية الموجودة في المساجد العثمانية التي تغطي مركز قاعة الصلاة، بينما توجد أروقة على الجوانب. في هذا المسجد لا توجد أروقة، توجد مسطحات زجاجية على شكل أقواس كبيرة، نتيجة يعني لوجود المسقط المربع الذي يجب أن تحققه هذه القبة المشطوفة من الجهات الأربع، وبالتالي يظهر الشكل جديد بشكل كامل، لكنه في نفس الوقت لا يعني يبتعد كثيرا عن هذا الامتداد التاريخي المهم والمثير للجدل. حقيقة كما ذكرت المساقط الأفقية بسيطة جدا، عبارة عن ثلاثة يعني مجالات. المجال الأول هو مركز الزوار أو المركز الثقافي، يتقدم مدخل المسجد الذي يقع على محور يعني المحراب، ثم يأتي صحن المسجد المحاط برواق تقليدي بسيط أقل ارتفاعا من كتلة قاعة الصلاة المغطاة بالقبة، ثم تأتي قاعة الصلاة المغطاة بالقبة وهي مربعة الشكل، لا تختلف كثيرا من ناحية المسقط الأفقي عن المساجد العثمانية، لكن إذا ما استثنينا عدم وجود الأروقة الجانبية المحيطة بالقبة المركزية. هو عبارة عن مربع تغطيه هذه القبة المركزية، يعني يقع في مركزه البصري محراب يعني على شكل يعني قبو أو قبو إنشائي أو يعني فولت باللغة الإنجليزية، يشكل يعني قوس بارز عن جدار القبلة، حقيقة ملفت للنظر، بسيط في غاية البساطة، يعني تشكله زخرفة مستمدة من الزخارف يعني التي تطورت في عمارة المسجد عبر العصور الإسلامية، لكنها في نفس الوقت مختلفة ومثيرة وغير متكررة. ما يعني يمثله هذا المحراب هو العمل الغير متكرر. يبقى أن أقول أن هذا المسجد مليء جدا بالعمل الحرفي، سواء كان في تكسية الزجاج، تكسية الحوائط، وهناك يعني مصمم الإضاءة ومصمم الثريات والإنارة السقفية أورهان كوتشن، وهو حرفي تركي. وكما نعلم المسجد كان هو بيت الحرفة، هو البيت الذي تطورت فيه أغلب الحرف التي نشاهدها اليوم في كثير من الأماكن في العالم المرتبطة بنمو وتطور الحرف في العمارة والحضارة الإسلامية. وبالتالي كوتشن حاول أن يعيد يعني هذه الحرفة، حرفة تصميم الإضاءة داخل المسجد بأسلوب معاصر وبأسلوب متطور، لكن هذا يعني لا يعني أنه فقط التطوير الحرفي المرتبط بعمارة المساجد المعاصرة في تركيا ارتبطت فقط بتطوير الإضاءة، لكن حقيقة هناك حرف متعددة، خصوصا حرفة الأزنك أو البلاطات يعني الجصية الملونة، والتي تصنع لوحات زخرفية يعني كبيرة جدا. أعتقد أنه هذا النوع المنتشر حقيقة في كثير من دول آسيا، ويعني بعض الدول العريقة من الناحية التاريخية، أصبح يعني جزء مهم من إعادة التفكير في العمارة المسجدية بشكل عام. يعني بصورة يعني عامة، في اعتقادي أنه هذا المسجد يقدم مثال يعني وسطي بين التاريخي وبين المعاصر، هذه الوسطية المعمارية. ويعني دعوني أقول أن هذا المصطلح الوسطية المعمارية ربما تكون مطلوبة ومهمة جدا لفهم
وتفسير العمارة التاريخية بشكل لا يبتعد كثيرا عن جذورها وجوهرها، ولا يعني ينغمس داخلها ويعني تصبح مهيمنة عليه. العمارة الوسطية التاريخية في اعتقادي حل من الحلول المهمة جدا التي قد تساهم بشكل كبير في صناعة العمارة المسجدية في المستقبل. وحتى نلتقي مرة أخرى في لقاء متجدد مع عالم من المساجد، أترككم على خير.